Hi guys، طريقة أقراص الجوز الهند طريقة كتير طيبة وكتير سهلة. بدنا بس 4 مكونات. بدنا أول شي بياض بيض، بدنا 4 بياض بيض بنحطن، بنزيد عليهم كباية سكر، وبنزيد عليهم ملعقة فانيليا كبيرة، بنخلطهم كتير منيح. نرجع بنزيد عليهم كبايتين ونص جوز الهند ناعم، ناعم مش الخشن، انتبهوا، كبايتين ونص. بنخلطهم كتير منيح. شوفوا كيف بيصير القوام عنا. وهلا بدي شكل منهم على شكل دائرة. بدي احطهم بالصينية على ورق زبدة، احطهم بالفرن. شوفوا المنظر، ويلا على الفرن. هيدا منظرهم من بعد الفرن، عن جد ريحة بتشق القلب، طلعوا كتير طيبين، بنصحكم تجربوها. صحتين.